انا احب ما اعرف اسمع منك انت شنو قلت بالمراة. هي الموضوع موضوع الخيانة، لان اذا ملاحظة انت اكيد متابعه اكثر القصائد في الوقت الحالي هي على الخيانة. نعم. الخيانة، خيانة المراة. انا عكست الموضوع انه خيانة رجل. حلو. قصة القصيدة انه وحده تحب واحد، فجاة يختفي هذا الشخص، ورا سنتين تتعرف على بنيه فتعزمها على عيد ميلاد بنتها، فتروح لهذا البيت، يفتح الباب هو يطلع زوج صديقتها، فتحاكيه تقول له خليك لا تحس بذنب وانا اعتبرني لعفتك. الله. وقف لي يا دمع انتظر لا ننفضح مو وقتك. الله عشان دخول. خليك لا تحس بذنب وانا اعتبرني لعفتك. وقف لي يا دمع انتظر لا ننفضح مو وقتك. لعابه كل يوم اشتري لبتنا ولا صار الصدق. الله. يا فشلة اجدام اللي اجت نقلت هدايا لبتك. يا طولت باخر زعل تانيت اشوفك ننخطب مو تضحك انت ومرتك. حاكيني بالبوم الصور ولا صوره منهن حركت وجدانك وعاطفتك. يخطر على البال النعش بالغيبة يخطر بس ولا فد يوم خطرت زفتك. الله. الناس ما تعذر محب لو تعذر الطم على الوجه من هيك شفتك واتضح كنت انا بس صاحبتك. الله. الناس ما تعذر محب لو تعذر الطم على الوجه من هيك شفتك واتضح كنت انا بس صاحبتك. ويا الفاجأتني تفاجأت وجدانك انت شكم جزء كنت احكي عنك من كثر ما حسبت حافظتك. لا تشيل ايدك وانتبه وتذكر انا ايش قد شريت من عمر خاطر شلتك. الله. يا زين يا مجرى الصديق حيل انت متغير لان من كان يربطنا الحكي ايش قد ما كان بقصته. حيل انت متغير لان من كان يربطنا الحكي ايش قد ما كان بقصتك. كنت الحنينه تنعشق تفهم قبل لا ينفتح موضوعك وسالفتك. كنت الحنينه تنشف الحنيه اللي مخلفتك. يا كبر جرحك مو سهل بيموت حب وبيذنب يراك شادر ينصب مو مالت مزاعلتك. الله. حاكيني يا الخنت الوعد غير مجهالك والذنب يا غير مجهالك والذنب يا ناس شلت بذمتك. الله. تخيل انت وبالعكس وبنيه ممكن تنجبر ينطوها اهلها اي شخص وتصير مو لحصتك. شو يصير حالك وان عذر لو تعتبرني بخنتك؟ يا ساعة البيضة طفت يا وصفه اقول لك بالوجه ساعة السوداء شفتك. الله. ما كنا على الباب وقفت كان واقف فاتحتك. خليك لا تحس بذنب كمل حياتك وابتسم وانكتني من ذاكرتك. الله الله الله. صح لسانك. الله يخليك. احسنت فعلا انصاف للمراة. الله يسلمك. والله يعوض. الله يعوض ان شاء الله. صح لسانك. لسانك الله يخليك.